عم قلك وين USB؟ مع شخص بيعزني كتير، وإذا أنا ورفيقتي ما كنا عنده بعد 24 ساعة حتتسلم للبوليس. شو اللي جايبك لهون؟ ليه جيتي يا مجنونة؟ ليه؟ ليكي ما تبلشي هلا، شو كان بدك يعني أعمل يعني؟ اتركك لحالك؟